هو عبد الملك ابن قريب ابن عبد الملك الأصمعي، هو واحد من شعراء العصر العباسي اللي هو العصر الذهبي للعلم والشعر العربي. طبعا هو العصر الأموي، لكن العصر العباسي كان أكتر بكتير. الأصمعي طبعا مشهور بالقصيدة المعروفة صوت صفير البلبلي، ولكن في قصص تانية للأصمعي. مثلا في قصة طريفة جدا حصلت ما بينه وبين أعرابي، بيحكي إن هو كان في البيداء هو وأصحابه بياكلوا سمن وعسل، فدخل عليهم واحد أعرابي بدون استئذان وبدون أي حاجة، قعد ياكل معاهم، فمد إيده في السمن والعسل، فرفع إيده. على حسب رواية الأصمعي السمن والعسل كان بيسيل على التراب كأنه أنهار بتتشق في إيده. فالأصمعي حب يضحك الناس، وقام راح قايل له: يا أعرابي كأنك أثلة في أرض هشي أصابها وابل من بعد رشي. فالأعرابي رد عليه وقال له: كأنك بعرة في إست كبشي مدلات وذاك الكبش يمشي. طبعا كل الناس ضحكت على الأصمعي، فطبعا كل الناس بدل ما كانت تضحك على الأعرابي ضحكت على الأصمعي نفسه. الأصمعي قال للأعرابي: يا أعرابي قال لك في الشعر. قام قال له: وكيف ليس لي به وأنا ابن أبيه وأمه، اللي هو البادية واللغة العربية. فقام قال له: عندي قافية تحتاج عطاء. دي حاجة أيام العرب كانوا بيستخدموها زي الديستراكس اللي كانت بتحصل في عكازة المجاز اللي هو مناوشات الشعراء عشان يفهموا مين الشاعر الأحسن، يدوا لهم قافية ويفضلوا يتكلموا عليها. فالأصمعي بيقول للأعرابي: عندي قافية تحتاج عطاء. فالأصمعي بيقول: أنا لفيت في بحور اللغة العربية ما لقيتش قافية أصعب من الواو الساكنة. فالأعرابي راح قال له: اعطني. فقام راح قال له: يا عربي قوم بنجد عهدناهم سقاهم الله من النو. قام راح الأعرابي يقول له: نو تلالى في دجى ليلة حالكة مظلمة لو. فالأصمعي راح قال له: لو ماذا؟ قال له: لو سار فيها راكب لم ثنى على بساط الأرض منطو. فقال له: منطو ماذا؟ قال له: منطو الكشحي هضيم الحشا كالبازي اللي هو الصقر ينقض من الجو. قال له: جو ماذا؟ قال له: جو السماء والريح تعلو به اشتم ريح الأرض فعلو. فقال له: اعلو ماذا؟ فالأعرابي قال له: اعلو لما عيل من صبره يا صاح تفهم أو، يعني جبت آخري. قال له: أو ماذا؟ الأصمعي بيستفزه، قام قال له: أو أضرب الراس بصوانة تقول في ضربتها قو. فالأصمعي كمل في الاستفزاز وبيقول له: قو ماذا؟ قال له: القو له في الراس نفخة يبين من آثارها الطو. وبدأ يقرب العصاية بتاعته. فالأصمعي خاف وسكت عند كده. وطبعا دلوقتي وقت القصة الشهيرة بتاعت الأصمعي، اللي هي القصة أصلا اللي تعتبر شهرت الأصمعي بالنسبة لجيلنا. الدولة العباسية كانت معروفة إن أي حد يكتب شعر أو يعمل حاجة علمية بياخدوا الورق اللي اتعمل عليه الحاجة دي ويوزنوها ويديها له ذهب. فلو كان حد كتب شعر كان بياخدوا الورق اللي اتكتب عليه الشعر ده ويوزنوه ويديله ميزانه ذهب. فكانت فترة على الدولة العباسية من كتر الحروب ومن كتر المشاكل الدولة بدأت تفتقر شويه او الدوله بدات تتعثر. الخليفه ابو جعفر المنصور عمل حاجه حلوه، كان عنده موهبه حلوه اللي هو بيحفظ القصيده من اول مره، وكان عنده غلام بيحفظها من مرتين، وكان عنده جاريه بتحفظها من 3 مرات. فيجي الشاعر حامل بقى القصيده وخلاص هو حافظها بقى له يومين بيكتبها او ليله كامله بيكتبها، يقوم قايل للخليفه: انا كتبت قصيده. فيقوم الخليفه يقوم قايل له: انا لو سمعت القصيده دي قبل كده او انا حافظها مش هديك ميزان. قال له: طبعا يا جلاله الخليفه. فبقى الخليفه يقوم قايل له: انا حاسس اني سمعت القصيده دي قبل كده. يقوم قال له: ازاي يا مولانا انا لسه كاتبها، قولها لي كده. يقوم الخليفه قايلها، فكده اتقالت مرتين، اللي هو الخليفه قالها مره والشاعر قالها مره، فكده الغلام حفظها. فيقوم بقى الشاعر طبعا مستغرب، يقول له: استنى، هو انت فاكرني انا لوحدي؟ انده الغلام اللي هو اصلا ورا ستار. يقوم قال له: انت فاكر القصيده بتاعت ان الخلافه مذ كانت ومذ بدات؟ اه يا مولانا ده. يقوم قايلها له، فكده اتقالت 3 مرات. فكده الجاريه حفظتها، فتقوم الجاريه عامله نفس الموضوع. فطبعا الشاعر ياخد ديله في اسنانه ويمشي خلاص، ما مش مستفاد حاجه. فالاصمعي كان في سفر، لما رجع من السفر لقى الشعراء متجمعين وزعلانين جدا. فقال لهم: مالكم في ايه؟ قال له: احنا بنقعد طول الليل نكتب قصيده وفي الاخر ان في ناس كتبوها قبلنا. فقال لهم: بقالكم شهر كامل على كده؟ بقالنا شهر كامل على كده مفيش شاعر بياخد حاجه. الاصمعي جات له فكره، قال: سيبوا على الموضوع ده. قعد يوم كامل يكتب قصيده مصوغه وصعبه جدا لحد اما راح للخليفه. طبعا راح وهو لابس لبس اعرابي ولبس لبس الباديه وكان مغطي وشه وكان مبهدل نفسه عشان هو معروف هو الاصمعي. دخل على الخليفه قال له: انا عندي قصيده مستعد اقولها. قول. صوت صفير البلبلي هيج قلبي الثملي الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل. لحد دلوقتي حاجه جميله، حاجه بسيطه كده لذيذه. نبدا بقى في قله الادب. وانت يا سيد لي وسيدي ومولى لي فكم تيملي غزير عقيقلي قطفته من وجله من لثم ورد خرجلي فقال: لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي والخوض مالت طربا من فعل هذا الرجل ولولت وولولت ولي ولي يا ويللي فقلت: لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا: انهض وجد بالنقل وفدية تقونني قهوة كالعسل لي شممتها بأنفي أذكى من القرنفل في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي والعود دندن لي والطبل طبطب لي طبطب لي والسقف سقسق لي والرقص قطاب لي شاوى وشاهشن على ورق سفرجلي وغرد الكمري لي يصبح مللا في مللي ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على 3 كمشية العقنقل الناس ترجم جملي في السوق بالكلكلل والكل كعكع خلفي ومن حويللي لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك
معظم مبجل يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي، أجر فيها ماشيا مبغضيا للذيل. أنا الأديب الأصمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي. بقمة السهولة. فقال له بقى يا خليفة أسمعت بها من قبل؟ فقال له لا والله ما سمعت بها. فنده على الغلام حفظتها يا غلام؟ لا. فينده على الجارية حفظتيها يا جارية؟ لا. ما يعرفش حاجة عنها. فقال له خلاص هات لي ورق اللي انت كتبتها عليه نوزنه لك ونحطه نديه لك ده. فقال له هو مش ورق، انت ما حددتش الشروط الحاجة اللي يتكتب عليها، فانا ورثت عمود رخام عن ابي نقشت عليه القصيدة نقشا يحمله 8 من رجالك الاشداء. لما وزنوها اكتشفوا ان ميزانية الدولة كلها الذهب للاصمعي طلبه. بس كده اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك، هتلاقي في روحات من يوتيوب على فيديو تشوفه، ويا ريت تشتركوا على القناة. كان معاكم احمد السكري، سلام.